اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما آتيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا فاعف عنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم يا كريم يا عظيم يا منان يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام إنك سميع قريب مجيب الدعوات إنك سميع قريب مجيب الدعوات لا إله إلا أنت سبحانك أبدا أبدا سبحانك أبدا أبدا سبحانك أبدا أبدا سبحانك يا الله يا قوي يا الله يا عظيم يا الله يا رحيم يا الله يا ملك يا الله يا عظيم يا الله يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا قوي يا الله أنت الغني ونحن الفقراء أنت الغني ونحن الفقراء أنت الغني ونحن الفقراء نحن الفقراء نحن الفقراء جئنا على بابك سائلين جئنا على بابك سائلين لا تردنا خائبين اللهم اغفر لنا ذنوبنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الأبرار اللهم اجعلنا منيبين اللهم اجعلنا من التائبين اللهم اجعلنا من الشاكرين اللهم ارحم على أهوالنا
ولا تنظر إلى سوء أعمالنا ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما اللهم اغفر لنا ولوالدينا اللهم اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا اللهم ارحمهم كما رحمونا اللهم اكرمهم كما اكرمونا اللهم ارحمهم كما رحمونا اللهم اكرمهم كما اكرمونا يا ذا الجلال والإكرام اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء اللهم اجعلنا من التائبين اللهم اجعلنا من أصحاب اليمين اللهم اجعلنا من أصحاب اليمين في جنات النعيم اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار أدخلنا الجنة مع الأبرار أدخلنا الجنة أدخلنا الجنة مع الأبرار اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله اللهم اجعل قبورنا روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبورنا روضة من رياض الجنة يا رب العالمين يا رحمن يا منان يا ذا الجلال والإكرام ليس لنا رب سواك فيدعى وليس لنا إله سواك فيرجى أذهب الباس رب الناس واشف أنت شافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اللهم اشف مرضنا ومرض المسلمين اللهم اشف مرضنا ومرض المسلمين يا رب العالمين اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال يا الله قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير بيدك الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار يا عزيز يا غفار أدخلنا الجنة مع الأبرار اللهم ارحم أهوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا يا رب العالمين اللهم آت نفوسنا تقواها اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها وأنت وليها ومولاها يا رحمن إلهنا إلهنا وخالقنا ورازقنا تب علينا إنك
إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا ربنا ظلمنا أنفسنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لنكونن من الخاسرين. لا ترد أيدينا صفرا يا رب العالمين. اللهم اشرنا في ظلك يوم لا ظل إلا ظلك يا حي يا قيوم. اللهم اجعلنا من أصحاب اليمين. أدخلنا الجنة مع الأبرار أدخلنا الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين يا رب العالمين. إلهنا اللهم إنك قلت وقولك الحق وإذا سألك عبادي أني فإني قريب يا مجيب السائلين يا رب المضطرين يا مجيب السائلين. تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا ودعاءنا يا رب العرش العظيم. تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا ودعاءنا يا رب العرش العظيم. ليس لنا رب سواك فيدعى. إلهنا لا تردنا بابك غائلين لا تردنا بابك صفرا يا رب العالمين. يا رحمن يا رحيم إنك سميع قريب مجيب الدعوات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم ارحم الأهوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم ارحم أهوالنا وأحوال المسلمين. اللهم ارحم أهوالنا وأهوال المسلمين. اللهم انصر عبادك المجاهدين الذين يجاهدون في سبيلك في كل مكان. اللهم انصرهم نصرا عزيزا اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم لعن الكفرة الذين يسدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم زلزل أقدامهم. اللهم شدد شملهم. اللهم فرق جمعهم. اللهم انزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين عن القوم الظالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أعذنا من شر الأشرار. اللهم أعذنا من شر كل ذي شر يا قوي يا عظيم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا واعف عنا واغفر لنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم ارحم الأهوالنا اللهم ارحم على أخي جمشيد اللهم ارحمه يا أرحم الراحمين اللهم ارحمه يا أرحم الراحمين اللهم تقبل صلاة وقياما ودعاء يا رب العالمين ليس لنا رب سواك فيدعى وليس لنا إله سواك فيرجى إنك سميع قريب مجيب الدعوات نسألك بكل اسم هو لك نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وذهاب همومنا يا قوي يا عظيم ليس لنا رب سواك فيدعى تقبل منا اللهم إني أسألك أني أشهد أنك أنت لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد تقبل يا رب العالمين تقبل منا إنك أنت السميع العليم إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.